3000 بني ادم، شو مفيقكن هلا؟ Miss yous too بصراحة، miss yous more. بحب اغدركم هاي الغدرات انا. هذا ال live قبل النوم. اخيرا طلعت من الكهف، شوي طلعت من الكهف، مش كتير بصراحة. معك ألف دولار دين أخوي، ما معي آكل أنا. شوي معي آكل. بحب اغدركم بليرتين، مش كتير يعني. لزوزين انتو؟ نعمات من الفلاش. لا خليه، بس نعمات، عم عبر لك عن مشاعري، بس إذا بيهمك ما بيهمك بطلت تحبني. اخوي. ليه صاحي لهلا؟ اشتغل سعيدة. شو دخلك؟ شوي. وين بارك؟ دخلك دخلك على البلكون. مو وقت الأغاني يعني، كان بودي غني لكم بس مش وقتها خالص. بدي اطمن عليكم سريعا سريعا وارجع إلى الكهف. بما اني طلعت من الكهف نطلع عليكم شوي، بعدين خلص بنرجع بنختفي. حيو استاذ طلال. بحبكم كلكم انا رسميا. كم عمري؟ 21 سنة مبدئيا. انتوا بطلتوا تحبوني مبدئيا كمان. قاعد بالثقب الأسود بليرتين. أبو جنيد سيد من وزع فيك يا وطن عربي. الكنزة حلوة هي عادية يا معلم، انت الحلو. خلاص بطلتوا تعبروا عن مشاعركم الإيجابية، صرتوا تكتبوا بكرهك هيك بكل عين وقحة. نزلني من السيارة. مفتوح الباب على فكرة. كم عمرك؟ كتير باين سعيد، كتير باين سعيد. عمري 21 سنة. دخلك. أحسن شي عندي بالبس إنه مليان نسوان. أخوي قديش نشفانة معك الحياة أنت لتفوت على live حدا طلعت نسوان، يخرب بيتك من حالك. روح اشتغل على حالك، اشتغل على أخلاقك، اشتغل على دراستك، اشتغل على شغلك، بتصير فنان، اعمل لك شي بالكوكب، الناس بتصير بتحبك. أما هيك ما هذا الفراغ بحق الجحيم. برد ها؟ جدا برد. دخان مضر بالصحة، ما بعرف أدخن لا على ال live ولا غيره. أخوي شو هل شو اسمه بحق الطحطح؟ انه انا بقول ما بدي ادخن مشان ما اجركم على شغلات مو منيحة وانا مؤثر وهيك. ولما ما بدخن بتقولوا لي ليه ما عم تدخن؟ مش منطق؟ عم يجروك هني. ما بصير اخوي. واحد من ال fans كاتبه ياي بس 2000، خلينا ناخذ راحتنا، انه هن بس 2000 بالاوضه. بس 2000؟ لا ما تاخذي راحتك مبدئيا، روقينا. برد. هلا اذا قلت اسم حدا حنقضي ال live كلياته عمول اسماء. شوف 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 التنمر، عبود احكي انجليزي. ماشي. لاعب على فكرة. ماشي. Never mind. اصلا انا ما حجيب العيد، ما حطلع explore، ما بدي، مش هلا، مش ما حخليكم تستدرجوني انه جيب العيد وطلقتوا لي ال live تستلبسوني بعدين. صرت القطكم، يعني انت بدكم تجروني You in my mind always، يعني انت دايما بعقلي صح؟ صح. حب احنا. ما عاد عنا وحدة. ما هو انتو دايما بفتح live تستلبسوني بتطلعوا محتوى، ومين اللي بياكلها اخر شي؟ انا. ما حزرت، انا فتحت طلع عليكم وبس. بالله شو نوع الكحلة اللي بتستخدمها لشواربك؟ نفس روتينك اليومي لتطوير عقلك. احكي عراقي عبود. أنا هواية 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 أحب الدولمة. قام حاجيك يا شكرا. سوال. ما قاعد افتهم. ولا أنا. أنا زاد. فاجئكم عندي. العراقي والديري بيشبهوا بعض أساسا. احكي مصري يا اسطى. اذا واحد اللي يحكي مصري شو؟ هو كده يا حسني؟ طب طلقني. احا شلون؟ بردت انا، بردت. أوف. فيك تحكي تونسي صعب توا. ماشي. فيك تحكي هندي مثل شابنا. هاي مصر، انت منيها؟ كل ما بتجي شابنا لعندي، حتى بدون ما تجي لعندي، هي بس بدي قلي برد عليها. ايه شابنا، hi ماستر، انت منيها؟ انا منيها، يلا bye bye. بتروح خلص، مش حال. هي حكت اللي عندها، انت ماستر انت منيها؟ انا منيها. رواق مبدئيا يعني اننا بورنا. عرفت مع هي هيك اننا بورنا، عرفت؟ مبدئيا جبت العيد. حاطلع explore مبدئيا صح. bro انا شو ما عملت حاطلع explore للاسف. بدكم دليل؟ نعمل دليل؟ بس مو هلا، مو هلا. بعد شوي. مو هلا، بعد شوي، بعد شوي. محتوى قوي جدا. ليش سؤالي مو عاجبك؟ لك لا إلهي بتقبروني everybody لوشن، الشعب التونسي والمغربي والجزائري والليبي كلكم بتقبروني هيك بالقبارة إلهي. بس تقبروني والله ما بعرف، أنا ما بعرف أحكي تونسي نفسه المغربي، يعني مثلا كنبغيك بزاف، لا بس بعتقد تونسي غير. بعرف كنبغيك بزاف، بعرف اسم أكلة تونسية بس. شو كمان مغربي؟ في أصوات غريبة. بيتي مسكون bro، bro bro بيت. Bro. Hello. I love you so much. I love you too. أي محتوى. عن جد ليه الناس ليه عم تعملوا معي على اني مترجم جوجل؟ انه حكينا مغربي، فوت على الشام، حكينا تونسي. يلا تقبروني، طلعت عليكم هيك جد عامل filler. اخوي ليش كل هالاهانات؟ ليه؟ ليه مصرين تحية؟ انا انسان طالع من الميدان، من القاعة. يعني وين يا حارة، وين يا عيب؟ وحياة الميمة مشتاق لك. تسألوني إذا عامل filler. ما قدرت استحمل، بس واحدة. آخر واحدة. تندح. أطلع التعليقات. رجعت ثلاث تعليقات. أداة شو عم بيقول الانستغرام؟ Add a moderator to your live video. مش مهم. شفت كيف؟ كل شيء عربي مهم، كل شيء انجليزي مش مهم. احكي لغتك الأم أخي. ها؟ ماشي. مش بتلاحظ بس فعلا برد. أنا عندي روتين عناية بشعري وببشرتي بصراحة، وكل يوم بعد الظهر بعمل filler جدا عادي عادي، موضوع جدا اعتيادي، وبعمل أظافري يعني اشياء كتير اعتيادية وبمر فيها بروتين اليومي يعني عادي. درجة الحرارة عندنا بعتقد في 7، بعتقد في 7، في 7. بدك علمك روسي؟ أنا أصلي from Russia أساسا. فاجئك فاجئك لغات لعند تحت. شو بدك؟ شو كان في كلمة بالروسي؟ ستروغونوف. هي فاجئكم بالروسي. تاكلوا عندي. يا اسطى لك صاير نسأل همادات. خلينا نعترف، نواجه بعض عادي. يعني العلاقات مشان تدوم لازم نكون صريحين نحن مع بعض. اي علاقة بالدنيا، بين اب واخ، بين حبيبتك، بين انا وياكم، اي علاقة بالدنيا بدها مصارحة. تعالوا نتصارحوا ونقول نحن انتم صايرين سألة شوي شوي. علمتكم القفلة بس عم تقفلوا علي مبدئيا. صار ولا ما صار؟ صار. علمته الرماية فلما اشتد هي رماني. ماشي. ايه مش منطق بصراحة. شو هذا بكرزو؟ نتناطح نتناطح كنو على جرحكم، وحياة امي بحرمكم من المحتوى اسبوع. حرام اسبوع. 3 ايام. كذا وحياة الله ولا اهضم، وحياة الله ولا اهضم. يعني بشوف جماهيره هيك، بشوف تابع الفنانين، بس مثل هدول الحمادات ما مر علي. مش قادر اوقف، sorry والله sorry. اخوي شو؟ جراباتي؟ لا قلت لك اخر واحد sorry. يا أمه ولا فلا. اعمل وضعيات تصوير. اي وضعية التصوير؟ القطوع. هلا حكرز شوي. نزلوا زين، بعتولي اياهم. لا عم يبين شوي بس مو كلهم. نفسي اضحك. كفت؟ شو السر ولا رفع الحاجب بالتصوير؟ عم شخص. هاي شو بدي اعمل؟ خذ التصوير. هاي شخصت هلا، فرمتهم. قاهر قلوب العزارة. مين جودي؟ مين جودي؟ فاصليني. سمعان فيها. بتحس كأنه قاعدين قاعدة هيك بمكان هيك خاص، فهمتني؟ كمان علي. أحقرك. يا توبروني. زمان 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 ما صرت معهم. حب وحنان نارو. Syria? Yes, from Syria. Damascus. Damascus 963 حجي. وين؟ عي عي وحياء، عرفت؟ دغري بس تجيب سيرة سوريا ميدان، عرفت؟ عبس وحياة الميم، عرفت؟ دغري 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 بطق العرق. أنا بعيد أولي حاليا، وين ما بدك، عصفور طيار ضايع بين البلاد. شوي بتلاقيني بلبنان، شوي بتلاقيني بأوروبا، شوي بتلاقيني بدبي، شوي بتلاقيني بتركيا، شوي بتلاقيني بسوريا، وين ما بدك. عنا بأوروبا. عنا بأوروبا بالعموم. شو سر محبتك للفانزات؟ okay، هن محور الحياة عندي. كل حدا عنده محور بحياته، أنا الحمادات محور حياتي فعليا. إذا ما كنت الشامي وما كانت الحمى، شو بكون عم بعمل بجد؟ والله جد، عن جد بيخطر لي هذا السؤال أحيانا، إنه قديش إلهم أهمية بحياتي هدول الأشخاص اللي ما بعرف كتير تفاصيل عنهم، لأنه بيجمعهم شي واحد، إنه بيعطوني حب وأشياء حلوة هيك بلا أي سبب. ما في أي شي بيجمعنا غير هيك. الحب، تسمع بالحب الغير مشروط؟ بلا شرط. الحمادات بهيك بس بيعطوا حب هيك، لا عم بعطيهم شي ولا عم يقدم ولا أي شي، بس بحبوك. فليه ما لازم حبهم؟ شو شعوري وانا top 1؟ انتو ال top 1، انتو اللي بتخلوا اي حدا top 1. انا عم بعمل اللي علي. لو ما كنت بغني شو كنت رح بكون؟ شو السؤال الصعب. هو الفكرة انه انا مو بس بغني، يعني انا كاتب وملحن وبغني ومهندس صوت. يمكن بكون كاتب بس او ملحن او كاتب وملحن او بس مهندس صوت، شيء له علاقة باللي بعمله. ما بحس حالي قادر اعمل اي شيء تاني بالعالم. بتعامل مع الموسيقى بطريقة كتير مألوفة. بحس انه هلا يعني تعاملي، حتى الناس اللي حوالي لما بيجي بعمل track او بعمل موسيقى بي بي بيستغربوا من السلاسة اللي بشتغل فيها، اللي بكتب وبلحن فيها. قد ماني متعود على اني حدا موسيقي وبكتب وبلحن. 20 دقيقة حرفيا 20 دقيقة. لو يرجع فيني الزمن، لو يرجع فيني الزمن وبينعاد مليون مرة، ما راح اختار غير خيارات. كل القرارات اللي اخدتها وكل الاشخاص اللي مروا بحياتي وكل الاشياء يلي عملتها لحد هلا انا راضي عنها 100% وما عندي ادنى ندم. انا جدا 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 راضي عن خطواتي وقراراتي وكل الاشياء اللي مريت فيها، ان كان سلبية ولا ان كان ايجابية، كلها جزء من انه صنعة الشامي، صنعة هذا المشروع، ايا كان موسيقي او ما بعرف مؤثر، حسب ما انتو شو بتعتبروه. فهيب الحمد لله. اعتبروني هيك قدوة عبود. مين عبود؟ طمنت عليكم و طمنتوا علي، الحمد لله انكم لزوزين. كل ما صح لي هيك وكنت رايق واموري رايقة بفتح لكم live بنسرد. انتبهوا على حالكم واستنوا شغلات الجاية لانه كتير لزوزة. حب وحنان.